بسم الله الرحمن الرحيم. أصحابي وأصدقائي، الله تعالى قال قال الله: أنا أدعو إلى الجنة وليس للنار. وآية قرآنية: لا تتعدوا حدود الله. مثل إيش؟ مثل التعدي إلى المساجد والتعدي إلى الشيء الذي حرمه، مثل الطلاق، مثل أسأل الله تعالى أن نوصل معلومة سريع. يعني اللي هم المساجد الآن عند الحوثي تخزين والشعار داخل المسجد: الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، مرة بأمريكا ومرة بإسرائيل. هذه واحدة. طيب، العلماء حقنا اللي في البلاد كاملة، الدعوة كاملة من الأول، ما يقولوا كانوا كم يهود ونصارى صح، وكانوا ماسكين الحكم. يعني نحن الآن ماسكين الحكم عربيا، وهم جالسين من المساجد ما يقولوا: اللهم اهلك إسرائيل، اللهم اهلك أمريكا، اللهم اهلك المشركين، اللهم اهلك الملحدين. الله، أنا ما نعلمش بالمشركين ماذا كل شيء إلا لا جلسناهم. تمام. يعني اللي عند الحوثي واللي عند الشرعية واللي عند الانتقالي نفس الطريقة، كلهم على باطل، دعوتهم غير الدعوة، والسنكار بالآخر. كيف يعني؟ إنهم مش ماذا يدعو إلى دعوة مش بحقه، يعني إلى الله تعالى ولينا. خلي الشعب اليمني كله يحكم العالم، والعرب كلهم تحت أمر الشعب اليمني. قل إن شاء الله. كيف عن يعني إحنا ندعي عليهم وإحنا شي نصلحهم؟ هل محمد كان يدعيهم للدعوة المحمدية أو لا؟ ونذكر صفة الله تعالى إيش قال: الله تعالى يدعيكم إلى الجنة، وإحنا ندعيهم للجنة وعمل الخير وعمل الصالح وعمل طيب. حق المساجد اللي دخلوا أمس لعدن، مسجد عدن، دخلوا لهم هم باطل، اللي دخلوهم باطل، والذي دخل المسجد هم باطل، لأنه يدعون نفس ما يدعي الحوثي. طيب، الحوثي يخزن بالمساجد بس ما يتكلمش ولا يحرض ولا ما هل جايزة. والعلماء حقنا يعملوا داخل المساجد، يحرضوا ويعملوا، وإنهم ماسكين بسنة محمد، وإنهم وسنة محمد ما هيش موجودة بالقرآن. سنة محمد موجودة بس عند الناس الذي يعملوا به. أما أنه بق إذا كان سنة محمد نحفظه بل المدارس من متى؟ من أول ما ندرس كيف سار الرسول، كيف بالمدرسة نفس ما سار على الرسول، من أول ما خلق الرسول إلى نهاية ما خلق، على الفصول. يعني مثل ما ندي سيرته بالكتب، دروس كل يوم سيرة الرسول، وقرآن، أول شيء القرآن، وبعد سيرة الرسول، وبعد بعد الوطن والحب الإسلام ولا